علاش خاصك تبدل الفراش مرة في السيمانة؟ عدم تغيير الغطاء ديال السرير بانتظام يمكن يكون عنده تأثيرات كبيرة على البشرة ديالنا وصحتنا بلا ما نحسو. كل ليلة الجسم كيخسر ملايين د خلايا الجلد الميتة اللي كتراكم وكتغذي لي زكاريا، وفضلاتهم هي السبب في الحساسية والمشاكل التنفسية. العرق، اللعاب، الزيوت الطبيعية ديال البشرة وحتى بقايا المكياج كتخلق بيئة مثالية لنمو البكتيريا والفطريات، واللي كيقدروا يسببوا مشاكل في البشرة بحال حب الشباب، التهيج، ظهور الإكزيما واستنشاق جزيئات لي زكاريا كيسبب السعال والعطيس، وفي حالات مزمنة حتى الربو. الوسادة اللي ما كتغسلش فيها أكثر من 17 ألف مرة بكتيريا مقارنة بمقعد المرحاض. والفراش اللي ما تغسلش مره واحده في الاسبوع يقدر يجمع حتى ل 5 مليون بكتيريا في كل سنتيمتر مربع. الفراش النقي كيساهم بزاف في تحسين جوده النوم وكيخفف من اعراض الحساسيه. وباش نحافظوا على النظافه من الافضل نبدلوا الفراش مره في السيمانه والوسيد كل يومين ولا ثلاثه، ونديروا لهم غسيل في ماء سخون على الاقل 60 درجه باش نقضيو على البكتيريا. ضروري نهويو الغرفه ديالنا يوميا ونعرضوها للشمس، ونحاولوا ما ناكلوش فوق السرير باش ما نخليوش الاوساخ والجراثيم يتراكموا.